في الدخلة ديال الدار البيضاء جثة ديال البحار مقطعة ومليوحة في الغابة. شكون دار هاد الجريمة وعلاش دارها؟ غادي تصدموا ملي غتعرفوا. هاد القضية هادي دارت سروينة في داك المدينة. عرفتي شكون السبب ديال باش غتحل هاد القضية هادي؟ امرأة. امرأة. وجي تشوف هاد المرأة الحرة كيفاش غدير تحل هاد القضية هادي، لأن الجريمة كانت صعيبة بزاف. في مدينة الدار البيضاء وسنة 2007 واحد الراجل كان غادي في الغابة على رجليه. الظلام كان داك الليلة وصعيب تشوف شنو حداك. داك السيد تعكل وطاح، ولكن داك الشيء اللي طيحو غادي يخليه يهرب ليه الفريخ. العقل غادي يبغي يخرج ليه من بلاصتو بلا ما يشعر، كان غادي غير يطلق رجليه، ولكن غادي يندم على النهار اللي فكر فيه انه يخرج في داك الليله هذيك، وغادي يتمنى كون كان غير بقى حدا ولادو مكمس ومخشي في شي مانطا. وبداك الخلعه بقى غادي كيجري حتى وصل عند اقرب باراج ديال الشرطه، وفي نفس اللحظه اللي صرح فيها بداك الشيء اللي شاف غادي ترول الولايه ديال الدار البيضاء وتقلب سفاها على علاها. صرح ببلاغ المفاد ديالو العثور على جثة شخص مقطعة وسط الغابة. في نفس الوقت غادي تلتحق السلطات المعنية بعين المكان باش تأكد من البلاغ واش صحيح ولا كذوب، لأن هذا البلاغ كيف كتعرفوا ماشي سهل، لأن أنا ولا نتوما ولا أي واحد كيسمع ملي كنسمعوا خبر بحال هذا نفوسنا كتهز، ماذا بيك الإنسان اللي غادي يكون شاف الجثة مقطعة. البوليس التحقوا بالبراج اللي فيه داك الراجل اللي علم بالجريمة، ركبوه معاهم في الطوموبيل وداوه باش يوريهم البلاصه فين شاف الجثه. داك الراجل بقوه الخلعه ما بقاش قاد يمشي، ما بقاش قاد يشوف، غادي معاهم هو مغمض عينيه، وحتى فاش وصلوا وراهم البلاصه ديال الجثه وعينيه مغمضين، وراهم غير بيديه. والبوليس لقاو فعلا داكشي اللي صرح به داك الراجل كاين. جثه ديال الراجل مقطعه ل3 ديال الاجزاء، وحداها منشار ديال الخشب. الجثه فاش داروا ليها المعاينه عرفوا باللي انها تعرضت بزاف ديال الضرب، وان الجريمه ما وقعتش في داك البلاصه، يعني قتلوه في بلاصه اخرى وعاد جاو لاحوه تما. جات الشرطه القضائيه بالزربه وطوقوا المكان اللي موقوعه فيه الجريمه، يعني فين محطوطه الجثه. بحال هاد المواضيع خص التحقيق ديالهم يكون في سريه تامه، وخص الراي العام ما يسوقش الخبر، لان بحال هاد الامور هادي صعيبه بزاف. اما الوسيط بين الجريمه والراي العام هو الصحفي، وفي نفس النهار اللي وقعت فيه الجريمه والخبر مازال في ميكتو واحد الصحفيه سميتها سناء ومعروفه بالجرأه ديالها، وبحال هاد الخبارات ما كتفوتهمش، ديما خاشيه عنيفه في المشاكل وكتقلب على الحدث باش ديما تكون هي السابقه عليه. رانا سيدي الناس خدامين خدمتهم، حتى بعثت معاهم الصحفيه سناء هز الميكرون ديالها والكاميرا ديالها وكتشوف كيفاش خصها تحاول تاخذ شي معلومه او تصور شي حاجه، ولكن السلطات كانت مطوقه المكان وكانت كتبعد اي واحد من غير المعنيين بالامر، وكانوا كيحاولوا باش انهم ما تخرج حتى شي معلومه خوفا باش ما يبعدوش على المجرى ديال التحقيق. هذه القضيه هذه غيتكلف بها واحد العميد سميتو مراد، والسؤال المطروح امام العميد مراد شكون هذا المجرم او هاد المجرمين اللي داروا هذه المصيبه هذه وعلاش داروها. السيد تقطع بمنشار وخا بنادم يكون قلبه من الحجر، واش القضيه داخل فيها تصفيه حسابات ولا كيفاش؟ المهم جمعوا السيد في صاك، جات لامبيلونس هزاتو وداتو للمستشفى البلدي للاموات باش يبقى راه الاشاره ديال الطب الشرعي لعل وعسى يعرفوا منها شي حاجه ويشدوا راس الخيط. سناء الصحفيه ديالنا قررت انها تتبع لامبيلونس وتمشي تتبعهم للمستشفى ديال الاموات، حيت كانت كتعرف واحد السيد خدام تما لعل وعسى يعطيها شي معلومات كتفيد هذه الجريمه هذه باش تبدا المقال ديالها. وفعلا تلاقات بداك السيد وقال ليها واحد المعلومات خطيرة، قال ليها ان العمر ديال السيد كيتجاوز ال50 وانه كرفصوه بداك الحاله، ومن غير داك المعلومات قال ليها داتو كامله وشام، ديك الاوشام اللي كيديروا البحاره، وقال ليها الحوايج ديالو كانوا عامرين بالحشيش، وقال ليها اصلا حتى البوليس لقاو اداه الجريمه وراها كاينه في داك البلاصه. الصحفيه سناء جمعت المعلومات الكافيه باش تبدا المقال ديالها، وبحال هاد المواضيع ما خاصهاش تسنى، وهذا الشيء علاش مع 4:30 ديال الصباح عيطات للمطبعه ديال الجريده، لقاتهم مازال ما طبعوش الجريده ديال الصباح، وفي نفس الوقت عيطات الرئيس ديال التحرير وعطاها الاوكي باش دير المقال ديالها، وبالخط العريض والعنوان المثير كتبات في ذاك المقال سناء: الدار البيضاء، جثة بحار مقطعة في الغابة والجريمة تتعلق بتهريب مخدرات. عنوان دار روينة وخلى البشر كله كيهضر. وكنت عارفة الصحفية سناء أن من بعد هذا الخبر غادي يستدعيوها الشرطة، حيت حكمت على القضية من الأول وقبل ما يتعرفوا الخيوط ديالها، إلا كنت عارفة هي شي حاجة وما عارفينهاش البوليس.
في اليوم الموالي ديال النهار اللي وقعت فيه الروينه، يعني في الصباح، التليفون ديال سناء صونا. قالت الو شكون معايا؟ جاوبها اللي عيط ليها، قال لي الو معاك العميد مراد اللي مكلف بالجريمه. سولها قال ليها واش يمكن لي نعرف المصدر اللي جبتي منه داك المعلومات؟ جاوبته بالزربه سناء وما عطلاتوش. قالت له ما تسولنيش على المصدر حيت ما غنقول لك شكون هو، ولكن يمكن لي نعاونكم في هذه الجريمه هذه. وتقطع الاتصال بيناتهم. داز يومين على المقال اللي كتبت سناء، ولكن كاين شي حويجات ما بقاوش كيعجبوا سناء، ولات كتلاحظهم. واحد الطوموبيل كحله ديما تبعها، وواحد خونا ولات كتشوفو بزاف. سناء ما مولفاش كتمشي بوحدها، وحتى الا مشات بوحدها كتكون في بلايص اللي هما عامرين. ما دازتش على هاد القضيه شي يومين ونفس القضيه تعاودات، طوموبيل كحله تبعها. سناء دخلها الشك، ولات كتقول هادشي ما يمكنش يكون طبيعي، وهادشي ما يقدرش يكون صدفه. ولكن شكون هما هادو وشنو بغاو مني؟ سناء كانت عندها النمره ديال العميد اللي كان عيط ليه هذاك النهار. اتصلت به وقالت ليه باللي طوموبيل كحله كتبعني وما عرفتش شنو هو السبب. العميد مراد كان عارف ان العنوان اللي دارت الصحفيه سناء غادي يجبد ليها مشاكل، حيت هو موضوع حساس، وبالخصوص هي سبقات الاحداث وما عارفاش هي مور داك الشيء شكون غادي يكون وشنو يقدر يدير مادام دار في داك الخون هذيك الحاله. قال لها مراد غادي تمشي للقهوه الفلانيه، وغادي تمشي غادي تلقاي واحد خينا غادي يعطيك واحد الحاجه غادي تعلقيها في عنقك، ونفس الاشخاص غادي يبقاو تابعينك من بعيد. مشات وعطاها هذاك البوليسي داك الميكروفون ودارته في عنقها. البوليسي مراد ولا كيشوف السبيل الوحيد باش يحل الجريمه هو سناء، لان هذوك اللي داروا داك الجريمه يسحب ليهم سناء عارفه شكون اللي دار الجريمه وكتعرفهم شكون هما، حيت داكشي اللي كتبت في داك العنوان وفي داك المقال ديالها هو داكشي بصح اللي كان وداكشي اللي واقع، وبغاو يفطروا بها قبل ما تتغدى بهم. ولكن المشكل هي انها ما عارفه والو، غير الصدفه هي اللي خلاتها تطيح في داك المشكل. سالت مع ديك خياتنا، خرجت ركبت في الطوموبيل ديالها وكسيرات، وداك النهار كانت خارجه الدار البيضاء، يعني غاديه في اتجاه مدينه اخرى. شويه وهي داك الطوموبيل عاوتاني تولي تابعها، غير هاد المره غير المرات الاخرين. هاد المره ولات كتبغي تبراكيها وكتبغي انها تقطع عليها الطريق وتخرجها من الطريق لا بيست. وفعلا حبسوها وقدروا يوقفوها وخرجوها من الطوموبيل وركبوها في طوموبيل اخرى وداوها معاهم. داوها لواحد المعمل كبير ديال النجاره كيصوبوا فيه قبوره ديال الخشب وكيصدروهم لاسبانيا. هادوك اللي خطفوها كانوا جوج، ولقات واحد كيتسناها تما. هذاك اللي لقاتو كيتسناهم تما قال لي عرفتي داك خونا علاش قتلناه وقطعناه؟ سناء ما جاوبش بقوه الخلعه والصدمه، وخصوصا داك الشيء جاها صعيب وكتشوفو غير في الافلام، وهو يقول ليها فمو اللي دارها ليه وشوفي المصير ديالو شنو كان، واليوم المصير تا ديالك في حاله. وهو يسولها قال لي فين كتعرفيه وعلاش قال لك داك الشيء وعلاش بغيتي تفرشينا؟ كان كيسحاب له ان سناء كتعرف داك خينا اللي مات وانه معاود ليها بزاف ديال الحاجات عليهم هما، وهو غير داك العنوان اللي دبر ليها على داك المصيبه. والحسن حظها ان البوليس كانوا كيتسنتوا وعرفوا انهم الا تعطلوا يقدر ان الصحفيه سناء توقع ليها شي حاجه، وداك الشيء علاش قرروا يدخلوا في اقرب وقت. وفعلا فرقعوا الباب ديال المعمل ولقاو عليهم القبض كاملين. منين داروا المعاينه ديال ديك البلاصه لقاو واحد البقايا ديال الدم وواحد البيت عامر بالحشيش. البقايا ديال الدم كترجع للجثه اللي لقاو في الغابه، يعني تما تقطعت. شدوا داك الجوج، والثالث كان من جنسيه اسبانيه، وهو اللي كان كيعطيهم الاوامر وهو اللي امرهم باش يديروا اي حاجه، وهو اللي كيصدروا ليه الحشيش وسط القبوره حتى لاسبانيا. دخينا اللي صفاو عليه كان عندهم مشاكل معاه على الفلوس، وعلى ود داك الفلوس هذيك صفاو عليه وداروا فيه داك الحاله. وكانت الضحيه الثانيه هي داك الصحفيه، ولكن جاب الله البوليس عتقوها، وبسبب داك الصحفيه والقدرات ديالها قدروا يحلوا اكبر جريمه واخبث جريمه وقعت في الدار البيضاء، وتم تكريمها من طرف الوالي، وكانت سباقه باش يعرفوا الحقيقه ديال داك الجريمه هذيك، وتم تسد داك الملف. وهنا الخوت غادي تسالي القضيه ديال هذا النهار. نتلاقاو في حلقه جديده في جريمه جديده وواقعه جديده ان شاء الله.